ولا ولا هذاك اللي عنده الكتاب. السلام عليكم المحسنين. انا تلاقيت مع واحد السيده في السوق، قالت لي واش طهرتي ولدك؟ قلت لها مازال. قالت لي كاين واحد الجمعيه كيطهروا الوليدات. قلت لها فين؟ قالت لي في دار الشباب. قلت لها مرحبا. قالت لي غدا نتلاقى بك ونديك تقيدي. قلت لها مرحبا. هزيت انا بيدي الدر صغير ولدي، ديتو لدار الشباب، ما طلبوا لي لا تحاليل ولا حتى انا ما عارفاش. ملي ديتو قالت لي غير بقيتي تسنيني، غيدخل بركي تسنيني غيدخل الدر غيطهر وغنجيبو لك. منين بركت كنتسنى فيها كل من الوليدات دازو، بقى ولدي هو الاخر. منين جيت الدر، يعني جيت الدر كيسكر ليا بالبكا، تنقول لي ما دير حيت ما عارفش وانا ما عرفتش. قالت لي ام تحيدش لي ليكوشه حتى تدي عند شي فرميه وبدل ليه ليكوش، زعما يتبدل ليه الفاصمه. قلت لها صافي. ومنين مشيت جيت للدار، الدري كيبكي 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 كيبكي، عيطت ليها. قلت لها الو فلانه، قلت لها راه ولدي راه كيزكر وخاصني ضروري يجي الطبيب يقلبو. قالت لي انا ما عندي ما ندير لك، راه غنعطيك النمره ديال الطبيب. وفعلا الطبيب هو في الرباط، جا عندي الكازا، جا عندي بعدا كيقفقف. قلت ليه ولدي ها شنو طرا شنو طرا؟ قال لي ما عندو والو، صافي هو يطفي عليا التليفون. التليفون مابقاش كيشغل، هي تا هي طفى لها التليفون. قالوا لي ولدك خرجوا عليه. اشنو طرا خرجوا عليه، راه كان عنده الفضق والفولات، ما خاصش الدري يتختن حتى يدير عمليه ويفسخ الدري عاد يطهروه. هادو زربوا عليه وطهروه، حيت 50 واحد ما غيمكنش غيتسنى، حتى غيقول لك عنده الفضق عنده هادي، هي كيتسمى خطا طبي. وانا كنترجى المحسنين، وكنترجى السي الحموشي، وكنترجى من وزارة الصحة يبينوا لي حق ولدي. حيت انا علاش دابا وليت كنلوح ولدي؟ علاش دابا وليت كنلوح راسي في الفيس؟ حيت ولدي بدا كيكبر، ولا علاش بقالي عامين غادي يبلغ الدري؟ اش غنقول ليه؟ دابا كيقول لي بابا اش غنقول حياتي؟ انا كنترجى المحسنين، انا ما باغاش نتفلى. الناس كيعيطوا لي كاين اللي كيتفلى عليا، ولكن انا راه مقروح من القلب ديالي، من القلب ديالي مقروح. امو حاسه بولدي من غيكبر غادي يقول لي ماما اش درتي لي حياتي؟ المدرسه ما تيقراش، كندير يوميا البلونش، كيطلبوا لي التحاليل، كيطلبوا لي التلفازه. انا حاله ضعيفه ما عنديش، انا راه وليت كنصعب ولدي باش ندير لي التحاليل حيت غالي. وكاع ما عندوش كاع صفه عامه، ما عندوش الذكر ديالو كاع.